قبل ما اتكلم عن الديربي اللي كان النهارده في بطولة الدوري ما بين سيراميكا وبيراميدز، والمواجهة المهمة جدا للزمالك قصاد حرس الحدود، عاوز اتكلم عن الجريمة البشعة اللي حصلت في منطقة باسوس بمحافظة القليوبية. جريمة بشعة بكل المقاييس، ومهما كانت العقوبة مش هتكون هي القصاص العادل للمأساة اللي حصلت للطفل محمد وابوه، الطفل اللي اتعرض لبتر في ساقه. بجد انا عاوز افهم حاجة، احنا وصلنا للمهزلة دي ازاي؟ وبجد انا عايز اسأل سؤال مهم جدا، هل العقوبة اللي هيحصل عليها الجناة هتكون مناسبة للجرم اللي ارتكبوه؟ كارثة بكل المقاييس، ولابد من المجتمع كله يتصدى للمهزلة دي، ولابد من المجتمع كله يبقى فيه وقفة حاسمة منه قصاد الجرائم البشعة اللي بتحصل الفترة الأخيرة. لكن طبعا بعيدا عن الجريمة دي، يعني النهاردة الزمالك وبيراميدز رفضوا ان هم يهادوا النادي الاهلي، ونجحوا النهاردة ان هم يحققوا الفوز. بيراميدز بيحقق فوز مهم جدا على سيراميكا كليوباترا اللي متصدر جدول الترتيب، والزمالك برضو بثنائيته النهاردة بينقذ موقفه قصاد حرس الحدود، وبتفضل المنافسة شرسة ما بينه وما بين النادي الاهلي. الرباعي الاهلي وبيراميدز والزمالك وسيراميكا واضح كده ان هم يخلوا الايجيبشن ليج يعني فيه منافسة قوية وشرسة جدا الموسم ده.